السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكل متابعينا على القناة، أهلا وسهلا بحضراتكم في فيديو جديد وحصري على القناة المفضلة لديكم، فضلا وليس أمر الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. نادي فاركو بيأدب الزمالك بثلاثة أهداف في مباراة، ولا أروع ولا أحسن من كده. فين الزمالك يا سادة؟ فين الزمالك يا جدعان؟ والله العظيم أنا صعبان عليا كيان نادي الزمالك من اللي بيحصل فيه. احنا مركزين مع الاهلي واللي بيحصل مع الاهلي، وهنشوف النهارده على قناه الزمالك مش هينسبوا الفوز ان في تاثير في الاداره الفنيه ولا في تاثير من مجلس الاداره، هيقولوا ده سحر وشعوذه وعفاريت سيد عبد الحفيظ وفوق يا خطيب وانت اللي عامل كده في فاركو. يعني فاركو غلب الزمالك ونرجع نقول اوكلاند سيتي وفرقه سيتال امريكيه وان الدوري المصري اقوى من كاس العالم للانديه. طب والنهارده انت كنت بتلاعب مين حضرتك؟ كنت بتلاعب مين؟ فاركو يونايتد؟ يعني بطل اوروبا؟ يعني انا مش فاهم. مفيش حاجه خالص، مفيش تمرير، مفيش باص، مفيش شوط، مفيش تكتيك، العيال بتتشقلب، مفيش. هنرجع نقول ايه بقى في المحادثه الليليه اللي على قناه الزمالك؟ فاركو شركه ادويه، المنشطات. هنعلق النهارده اخطائنا على شماعه ايه؟ احنا ليه ما بنواجهش المشكله ونقول ان في فعلا اخطاء احنا وقعنا فيها؟ ليه ما نقولش ان الصفقات فعلا غير موفقه؟ ما نقولش ليه ان في خلل؟ يعني ايه النهارده نادي الزمالك؟ انا ما شفتش اي نادي محترم يحصل فيه اللي بيحصل في نادي الزمالك. النهارده اسامه نبيه في الماتش اللي فات كسبه، قلنا خلاص نادي الزمالك هيعيد امجاده وهيبتدي يمشي في انتصاراته وفوز. يرجع اسامه نبيه يقول لك انا عايز فيريرا. طب ما النهارده لو شفنا فيريرا كان قاعد على الدكه لا حول له ولا قوه، كان فاضل له كوبايه شاي وسجاره هو قاعد بيتفرج على اللي بيحصل في الزمالك، ولا في دماغه. زي ما يكون واحد بيأدي مهمة الكام شهر اللي هو هيقعدهم وعارف ان هو ماشي وخلاص. يا جماعة ليه بيحصل كده؟ يعني 2 مديرين فنيين على الخط ونادي الزمالك يشيل 3؟ هو الاهلي فتح باب التلاتات ومن ساعتها الباب ما اتقفلش ولا ايه؟ مش فاهم. فاركو اللي لسه بسم الله الرحمن الرحيم في الدوري العام يكسب الزمالك 3 وتيجي تقول لي انا اقوى فرقة في القارة؟ بناء على ايه؟ انت عندك ماتش يوم الجمعة ان شاء الله في دوري المجموعات في افريقيا، هتروح تعمل ايه هناك؟ النهارده الصحف الاسبانيه بتتغنى بالنادي الاهلي وانت النهارده بتشيل 3 من فاركو، ونرجع بعد كده نقول بنقارن نادي الزمالك بنادي الاهلي. انت ليه مش عايز تحط ايدك على الخطأ؟ مش عايز تحط ايدك على المشكله وتقول ان احنا فعلا مخطئين فيها؟ النهارده نادي الزمالك شكله وحش قوي. نادي الزمالك انا مش صعبان عليا في الموضوع ده كله غير الجماهير. ليه الجماهير جالها السكر والضغط يا جماعه؟ النهارده في عز الامطار اللي احنا شفناها داخل الاستاد والجماهير قاعده وبرضه مصممه ان هي لحد الدقيقه 90 انها بتآزر في فرقتها وعماله تقول، لكن خلاص يعني الكيل خلاص طفح زي ما بيقولوا، مش قادرين. ليه ما نقولش ان كفايه كده على فريرا؟ ليه ما نقولش كفايه كده على الاداره الفنيه؟ ليه ما نقولش كفايه كمان على مجلس اداره نادي الزمالك؟ نادي الزمالك كيان مش صغير، نادي الزمالك كيان كبير لازم يحترم. انا مش فاهم احنا ليه ساكتين لحد دلوقتي على نادي الزمالك اللي بيحصل. نادي الزمالك بيتمرمط، نادي الزمالك اتلطش النهارده من فاركو 3-0 وكانت ممكن النتيجه تكون اعلى من كده. احنا شفنا الهجمات، العيال مغيبه، العيال مش فاهم في ايه، تايهه في الملعب. طب ما ماشي هنرجع نقول المطر، طب ما هو المطر على الفريقين، على الارض ما على الفريقين، دي مش مبرر. النهارده يا مرتضى منصور انت هتطلع تعلق الشماعه بتاعتك النهارده، اخطائك هتعلقها على انهي شماعه؟ هتقول ايه؟ عفاريت سيد عبد الحفيظ ولا الخطيب ليه يد في اللي حصل ولا دي شركه فاركو للادويه والعيال بتاخد منشطات؟ يعني النهارده في المكالمه السافهه، المكالمه السخيفه اللي هتطلع النهارده والاسفاف اللي هيكون على منصه نادي الزمالك، هتعلق اخطائك على مين؟ ليه ما تقولش ان احنا كاداره فنيه واحنا كمجلس اداره عندنا اخطاء ولازم نعالجها؟ ليه ما نقولش ان الصفقات اللي احنا جبناها صفقات غير موفقه يا جماعه؟ احنا ليه ما بنعترفش بالغلط؟ لكن اللي احنا شفناه النهارده لنادي الزمالك احنا ما شفناهوش من زمان، ده لسه في السواد جاي تاني. النهارده نادي الزمالك شكله مفيش. انت النهارده خلاص في المركز الكام؟ العاشر. يعني انت كمان مش هتلحق الكونفدراليه. يعني انت كنت بتسعى ان انت توصل للمركز الرابع في الدور الاول، ان انت توصل للكونفدراليه، انت النهارده ما بتحققهاش. سبحان الله، انت زي ما تكون بتلعب للاهلي يا اخي، ان انت تكسب فيوتشر، ان انت توسع الفرق ما بينك وما بين الاهلي وبعد كده تبدا في الخساره بتاعتك علشان تخدم الاهلي. تحس ان صفقات الزمالك صفقات حرام، فلوس حرام، فلوس حد داعي عليها، فلوس فيها غلط،
فلوس فيها شبهه، مفيش صفقات خالص. فين اللعيبه؟ فين الشغل؟ انت احبطت اللعيبه بكل الاشاعات اللي انت طلعتها عليها. نفسيا اللعيبه مش قادره، بدنيا مفيش روح. ما شفناش روح في الملعب من فريق نادي الزمالك، ما شفناش قتال في الملعب من جانب نادي الزمالك. انت قضيت على طموح نادي الزمالك، واللي شال الليله دي كلها الجماهير الوفيه. فعلا جماهير الزمالك جماهير وفيه، واقفه في ظهر فرقتها لحد الدقيقه 90، وفعلا بتشجع بنضال. بس لحد امتى هنبقى شايلين الهم ده؟ نتمنى من الله ان فعلا يكون في اداء احسن. مش كون ان انا راجل بنتمي للاهلي وان انا مشجع اهلي ان انا فرحان اللي بيحصل في نادي الزمالك. اقسم بالله انا زعلان اللي بيحصل في نادي الزمالك. نادي الزمالك كيان كبير وفريق كبير، حرام اللي بيحصل فيه، حرام اللي بيحصل فيه من شويه ناس ما عندهاش ادنى مسؤوليه ومقدره المسؤوليه اللي هي محطوطه فيها. انت النهارده بتتعب جماهيرك، انت النهارده بتتعب كل واحد في بيت بيشجع. الاطفال الصغيرين تعبوا، الناس الشيوخ يعني خلاص تعبوا من اللي هم شايفينه. النهارده بنقعد على قناه نادي الزمالك ما بتطلعش بمعلومه. انت النهارده بتخدم الاهلي في كل حاجه، بتخدمه اعلاميا وبتخدمه في كل حاجه من غير ما بتحس، لان انت شاغل دماغك بالاهلي، مش شاغل دماغك بفرقتك والخلل اللي جوه فرقتك. لما النهارده فاركو اللي ما بلاش غير سنه ولا سنتين في الدوري العام الممتاز تكسبك 3، امال كنت بتتكلم في ايه؟ امال كنت هتروح تعمل ايه في افريقيا؟ هتعمل ايه في كاس العالم للانديه لو ربنا قدرك ان انت رحت؟ هتعمل ايه؟ والنهارده بتقول لي اوكلاند سيتي واستاد الامريكي ودي فرق ضعيفه والدوري العام المصري اقوى منها. طب فين يا باشا؟ طب فين؟ انت ايه اللي انت اديته؟ نتمنى من الله عوده نادي الزمالك في اسرع وقت، ونتمنى من الله ان فعلا قناه الزمالك يكون عندها حياديه وفعلا ما تغيبش جماهيرها اكتر من كده. يا ريت مرتضى منصور كفايه يا استاذ مرتضى، انت خليت الزملكاويه كلهم خلاص بقوا في الوحل. خلاص كفايه عليك، انت خلاص للاسف عفنت داخل نادي الزمالك. نتمنى دم جديد داخل نادي الزمالك عشان نطلع من النفق المظلم اللي انت وصلت بيه نادي الزمالك. لك الله يا زمالك، ان شاء الله اللي جاي افضل. مش عايزين ننسى ان شاء الله نادي الاهلي عنده مباراه هامه جدا يوم الاربعاء الساعه 9 مع ريال مدريد. ريال مدريد هيقابل الاهلي في كاس العالم للانديه. جميع الصحف الاسبانيه تحذر ريال مدريد من لقاء الاهلي بطل القاره السمراء بطل افريقيا. كل الامنيات للفوز لنادي المارد الاحمر بالفوز والتاهل للنهائي في كاس العالم للانديه. فضلا لكل محبينا مشاركه الفيديو وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد، ودمتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.